السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله عملت لكم النهاردة رز المعمر بطريقة سهلة جدا وبإذن الله تعجبكم بناء على طلبكم. أنا أول حاجة جبت الصينية بتاعتي اللي أنا هعمل فيها وحطيت فيها بس بعاير فيها الرز بتاعي. شايفين أنا عملت مثلا عند لحد العقلة التانية كده من صبعي بعاير، طبعا عشان لما اجي احط اللبن بتاعي اعرف انا حطيت مية قد ايه. طبعا شلت الرز وخدته في طبق بلاستيك كده عشان اغسله. ماشي. وفي الصينيه بتاعتي دي هحط بقى حوالي نقطتين من الزيت، مش هكتر لان انت لو كترت زيت هنا الرز مش هيعمل معاكي وش. بصي بس نقطتين يعني معلقتين كده يا دوب، بحيث ان انت تغطي بس الصينيه من تحت، عشان لما تيجي تطلعي الرز او كده ما يبقاش لازق تحت ولا حاجه. ده كل المطلوب. انما طبعا بما انه معمول بلبن هو اصلا مش محتاج زيت ولا حاجه ما شاء الله يعني. فانا خدت بقى الرز بتاعي غسلته كويس جدا. لقيت نفسي مش هعرف اعمل بالمعلقه دي فقلت يلا بايدي بقى. النبي عربي عليه الصلاه والسلام. وبعدين بقى هبدا اغطي اللبن، الرز انا اسفه، باللبن بتاعي. انا جبت هنا بقيه اللبن لان كان في حبه في الازازه ما كانوش كتير قوي يعني. فطبعا كل ما اللبن يكون صابح وبخير وكده يعني مش واخده وشه او حاجه يكون افضل. وحطيت بقى الملح بتاعي. في ناس طبعا بتحط قشطه بس هو كان مش محتاج ما شاء الله بما ان اللبن كويس. انا طبعا الازازه مكان اللبن حطيت فيها شويه ميه كده عشان ازود نزود بيها الرز كده زي ما انتم شايفين في الفرن. طبعا طنط عواطف دي تبقى مرات عم جوزي، طبعا هي اللي عملته لي في الفرن الله يبارك لها يا رب. دي عباره عن عسليه كده، وكان بقى الجو بيمطر فقلت بقى اوريكم المطره. انا مش عارفه هي مش باينه قوي يعني في التصوير، بس بجد الجو كان حلو قوي. هو غرقنا الجو هوا، وتقريبا الرز كان هيبوظ في الفرن يعني لان الجو كان هوا وشتا قوي. بس والله برضو كان وقت ممتع. انا قلت اعيشكم الجو ده معانا كده. شايفين الفرن؟ بصوا ايه، الدنيا كانت بتشتي تلج بره بس احنا كنا دافيين قدام الفرن. الله يبارك لها هي اللي عملته لي. والله انا للاسف ما بعرفش اتعامل مع الفرن ده. بس بجد يا جماعه الرز ده يعني بصوا مش عايز جنبه حاجه اصلا، من كتر ما هو بيبقى ريحته جميله جدا وطعمه حلو، خصوصا هو لسه سخن بقى وطالع من الفرن. بيبقى ولا كلمه، بيبقى طعمه حاجه تانية ما شاء الله يعني. طبعا لو انتي بتعمليه في البيت حاولي في فرن البوتاجاز، حاولي بقى تغلي اللبن كويس جدا وتنزلي على الرز بتاعك، بحيث ان انتي لان البوتاجاز طبعا فرن البوتاجاز ما بتبقاش ناره حاميه قوي. فحاولي تغلي اللبن الاول قبل ما تحطيه على الرز، وبعدين تحطيه بقى في الفرن على اعلى درجه لحد ما يغلي خالص. وبعدين تبداي توطي عليه لحد ما يتشمع خالص كده معاكي. ده لو انتي هتعمليه في فرن البوتاجاز. كده بقى هي بدأت تطلعه من الفرن معاها. بدأت بقى بتحط المعلقة كده بظهرها، بحيث ان هي تهوي الرز من جوه كده ما يبقاش مكتوم. بصراحة مش عارفة هما بيعملوا الحركة دي ليه، بس بصراحة بيبقى حلو. حبة هنا بقى عندك حبة سمنة او حاجة تحطيهم على الوش كده يلمعوا معاكي الرز اكتر، مفيش مشكلة. بس بصراحة هو لو اللبن بتاعك كويس ومش ودسم وكويس ما تحطيش اي حاجة وما شاء الله بقى كويس جدا. انا عن نفسي ما حطيتش ما شاء الله. شايفين شكله جميل جدا جدا. ده كمان الهوا هو اللي بهدل الدنيا معانا، بس بجد حلو قوي وريحته تجنن. انا كنت عامله جنبيه بسله بس بصراحه هو اصلا كان عايز يتاكل لوحده يعني ما شاء الله قمر جدا.
يلا هتوحشوني جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.